قرية قوجعلي، وهي قرية كردية تتبع لمحافظة حلب منطقة الباب ناحية الراعي من عشيرة رشوان. لهم صلة قرابة مع قرى رشوان مثل العرن وقرى في عفرين. يوجد في القرية عائلة تركمانية جاءوا إلى هذه القرية في زمن تطبيق مشروع الحزام العربي، بمعنى هم مستوطنون. عدد سكان القرية بحدود 2300 شخص، ومساحة القرية 1400 هكتار. تبعد هذه القرية عن حلب شمالا 65 كيلومتر، وعن الباب شمالا 34 كيلومتر، وعن ناحية الراعي شرقا 16 كيلومتر، وعن حدود شمال كردستان أو تركيا جنوبا 6 كيلومتر. يحدها من جهة الغرب قرية زيارة، ومن جهة الشرق مرتفع كبير، وجنوبا قرية شاوة، وشمالا ثدية. يوجد تل ضخم في وسط القرية مرتبط بسلسلة تلال في المنطقة من زمن الخوريين. توجد معالم أثرية تعود إلى العصر البيزنطي الروماني، ونقوش على أحجار تدل على الديانة الزردشتية وتدل على العهد الروماني والبيزنطي أيضا. تشتهر القرية بزراعة القمح والشعير والعدس والكمون وشجر الزيتون والتين والعنب. وبسبب ضعف المياه الجوفية أو قلة المياه الجوفية في القرية، كان أغلب أهالي القرية يعملون بتربية المواشي مثل الغنم والماعز. وكانوا يعملون أيضا في المدن كحلب والباب في مجال الخياطة وورشات تصنيع الأحذية، وفي مجال تصليح الآلات الزراعية والسيارات، وتجارة المحاصيل الزراعية وتجارة المواشي. تعرضت القرية إلى سياسة التتريك وفرض اللغة التركية منذ زمن الاحتلال العثماني. كما تعرضت القرية إلى مظالم كثيرة أثناء الأزمة السورية، عندما بدأت الاشتباكات بين النظام والفصائل، فصائل المعارضة، وفيما بعد بين الفصائل وداعش، وبين داعش ومرتزقة الاحتلال التركي. لا تزال معاناة الأهالي مستمرة من خطف ومضايقات، والهدف من ذلك هو تهجير السكان الأصليين وتوطين عوائل المرتزقة في القرية القادمين من دير الزور وحمص والغوطة. كل ذلك من أجل التغيير الديموغرافي في القرية والمنطقة. هذه المعلومات وصلتني من أحد أبناء القرية وأنا ألقيها بصوتي. أنا علي عبد الله كولو، محام من منطقة درباسية.